أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك عن الجبال فقل ينسفها ربي نسفا فيذرها قاعا صفصفا لا ترى فيها عوجا ولا أمتا يومئذ يتبعون الداعي لا عوج له. وخشعت الأصوات للرحمن فلا تسمع إلا همسا. الله الله سبحانك يا رب. الله أكبر. يومئذ لا تنفع الشفاعة إلا من أذن له الرحمن ورضي له قولا. الله الله. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. ما شاء الله. الله الله. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون به علما. ما شاء الله. الله يفتح عليك. وعنت الوجوه للحي القيوم. الله. اذكر الله. الله الله. وقد خاب من حمل ظلما. ومن يعمل من الصالحات وهو مؤمن فلا يخاف ظلما ولا هضما. ما شاء الله. سبحانك يا رب. الله الله. وكذلك أنزل
وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا فتعالى الله الملك الحق تعالى الله الملك الحق. الله الله. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه. جميل ما شاء الله. وقل رب زدني علما. آمين. ربنا زدنا علما. الله امين امين. وقل رب زدني علما. امين. الله الله. وكذلك أنزلناه قرآنا عربيا وصرفنا فيه من الوعيد. احسنت ما شاء الله. يسعدك. بارك الله. الله الله. وصرفنا فيه من الوعيد لعلهم يتقون أو يحدث لهم ذكرا. الله أكبر. فتعالى الله الملك الحق. ولا تعجل بالقرآن من قبل أن يقضى إليك وحيه. الله الله الله. وقل رب زدني علما. الله امين. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. الله أكبر. ولقد عهدنا إلى آدم من قبل فنسي ولم نجد له عزما. الله الله.
صلى الله عليه وسلم فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر صدق الله